تك تك ارقعه بالنعال. عمي صعدوني خيركم، اريد افتح بيت. شنو صار لي سنة متابعين اثنين ثلاثة. لا لا، ترى اكمش. السلام عليكم، وياكم دارك اخيرا. ادري صار هواي ما منزل مقاطع، اعتذر شبابنا بس بسبب ظروف الدراسة وغيرها. المهم، آفة المجتمع العراقي مثل ما شفتوا ببداية المقطع، شخص يكفر او يحط صوت كفران، الكل يضحك، الكل يسوي follow. ليش؟ هل لهالدرجة صار الكفر بالله سهل بالمجتمع العراقي؟ وعلى العموم منها هواي من غير اللي يشجعوها. زين، والمحتوى الزين وين راح؟ كثر اللي زين. فدوى لعينك. ما تكفينا المصايب اللي دا تصير بينا هالايام؟ واظن سمعت بسالفة نور بي ام، يراد لها مقطع واحد هذيك.